الحياة إذا ذكرت محمدا يا فوز من صلى عليه وأكثر فجماله كالبدر يوم تمامه قد فاق وصفا كل أصناف الورى نجم تلألأ في الظلام وكوكب يهدي الحياة التائهين ومن سرى بحر طمى غيث هما نور سما والسعد بان بوسمه فتظاهرا جادت يداه بالندى وتوكفت كالغيث جاء وكالبعاق مبكرا والله زينه بأبهى حلة فجماله أغنى الجميع وأبهرا تحلو الحياة إذا ذكرت محمدا يا فوز من صلى عليه وأكثرا فجماله كالبدر يوم تمامه قد فاق وصفا كل أصناف الورى حسن الصفات مكمل في ذاته أتقى البرية لم يكن متكبرا سبحان من جمع الفضائل كلها ولقوله زكى الإله وطهرا فإذا أردت النهل من ينبوعه أدمي الصلاة عليه لن تتحسرا روح النفوس وطب كل مولول يسقيك كأسا إن وردت الكوثر صلى عليه الله دوما كلما وابلو السماء على السهول تقطرا تحلو الحياة إذا ذكرت محمدا يا فوز من صلى عليه وآثر فجماله كالبدر يوم تمامه قد فاق وصفا كل أصناف